واجهة المغرب السياحية، عاصمته أيام حكم المرابطين والموحدين، المدينة الحمراء، مدينة البهجة، وعند الأوروبيين اسمها المدينة الساحرة. كل ما مر ألقاب تتعلق بجمال هذه المدينة الساحرة وطيبة أهلها وطبيعتها الخلابة، لكن لقبا واحدا من بينها جميعا له حكاية سنبحث في أصلها: مراكش، أرض السبعة رجال. ما هو أصل هذا اللقب؟ ولماذا استحقت مراكش كل هذه الأسماء؟ حاضر بديع. تقع مراكش جنوب المغرب عند سفوح جبال الأطلسي، وتبعد عن العاصمة الرباط 327 كيلومترا. شتاؤها معتدل رطب، وصيفها جاف حار، وتقدر مساحتها بنحو 230 كيلومترا مربعا، ووصفت بأنها المدينة الحمراء الفسيحة الأرجاء، الجامعة بين حر حرور وظل ظليل وثلج ونخيل. كذلك تصنف بأنها ثالث أكبر مدن المغرب من ناحية عدد السكان، حيث يفوق عدد سكانها 1,000,000 نسمة، وقد اختيرت كأفضل وجهة سياحية جديدة في العالم عام 2015 في تصنيف أعده الموقع العالمي المتخصص في الأسفار تريب إدفايزر، متفوقة على أعرق العواصم العالمية، ومنها لندن وروما وباريس. تاريخ زاخر. يعود تأسيس مراكش إلى زمن المرابطين. أما معنى اسمها فالبعض يقولون أن مراكش كلمة أمازيغية تعني مر بسرعة، ويرى آخرون أن أكش هو اسم إله قديم، وهناك من يرى أن اسم مراكش يرجع إلى الكلمة الأمازيغية أمور إن أكوش، وتنطق بالأمازيغية أموراكوش، وتعني بلاد الله أو أرض الله، وهي دلالة لها بعد عالمي والانتماء إلى الإنسانية جمعاء. وقديما كان اسم مراكش يطلق على كل المغرب حين تأسست كعاصمة للمرابطين، وحتى عهد الاحتلال الفرنسي في العصر الحديث، وما يزال اسمها هذا متداولا في كل اللغات، ففي الفارسية مراكش، وبالإسبانية مارويكوس، وأما بالإنجليزية موروكو. أيضا توصف مراكش بالمدينة الحمراء، نظرا إلى أن معظم منازلها تم طلاؤها باللون الأحمر، ما يزيدها جمالا وإشراقا مع انعكاس ضوء الغروب على بيوتها. وقد حرص المرينيون والسعديون على أن تصبغ حيطان الأسوار والمباني بلون الآجر والطين الأقرب إلى الحمرة، بما يتوافق مع اللقب المدينة الحمراء. مد عمراني رائع. عرفت المدينة ازدهارا عمرانيا وتنظيميا كبيرين في عهد السلطان يوسف بن تاشفين، وباتت عاصمة ومركزا سياسيا وثقافيا للدولة المرابطية وكل المغرب الإسلامي. أيضا أسهمت دولة الموحدين بعد عام 1147 في تطوير المدينة بعد أن اتخذتها عاصمة لها، وتركت فيها معالم ما تزال قائمة إلى اليوم، حيث تزخر مدينة مراكش بالمعالم الأثرية والتاريخية والحضارية الشاهدة على تاريخ عريق، منها أسوار مراكش التي يقدر طولها بنحو 9 كيلومترات، وأبوابها التي تتوزع على سور المدينة القديمة والمدن المجاورة، وأبرزها باب أكناو ودكالة وباب الرب والجديد والدباغ. وفيها القبة المرابطية، وهي شاهد حي يبرز جمال الفن المعماري المرابطي، وتحمل نقوشا فنية فيها أقواس وأشكال تشبه نجمة سباعية. ويعتبر بعض المؤرخين والجغرافيين القدامى القصر البديع في مراكش من عجائب الدنيا، لاحتوائه على 4 حدائق وزخارف ورخام وتيجان وأعمدة مكسوة بأوراق الذهب والزليج متعدد الألوان. ومن معالم المدينة الرائعة أيضا مسجد الكتبية ومدرسة ابن يوسف وساحة جامع الفناء التي يحج إليها الزوار من داخل المغرب وخارجه، والتي اعتبرتها منظمة اليونسكو عام 1997 تراثا شفويا إنسانيا. ومن ألقاب مراكش أيضا أنها عاصمة النخيل، لاحتوائها على معالم ومآثر تاريخية عريقة، بينها حدائق ماغوريل
التي تتضمن نباتات وأزهارا نادرة مجموعة من القارات الخمس، إضافة لحدائق المنارة التي يتوسطها خزان المنارة الكبير. مدينة 7 رجال. من أبرز ألقاب المدينة الساحرة أنهم يقولون عنها أرض 7 رجال، إذ يرجع الباحثون أصل هذه الرواية إلى مجموعة من كبار العلماء والصوفية اقترنت مدينة مراكش بأسمائهم، حيث أصبحت أضرحتهم تشكل معالم تاريخية تتميز بها المدينة، إلى جانب المعالم التاريخية الأخرى التي تشتهر بها. وهؤلاء الرجال ال7 هم: سيدي يوسف بن علي، وهو يوسف بن علي الصنهاجي المعروف لدى عامة الناس باسم مول الغار، الذي ولد بمراكش وعاش ومات فيها في القرن السادس الهجري، وفي شبابه أصيب بالجذام فتخلت أسرته عنه خوفا من العدوى، ما اضطره للرحيل عنهم والعيش في كهف مجاور للمدينة بقي فيه مدة طويلة كان خلالها مثالا حيا للقناعة والعطاء والتيقن، ما جعله مثار إعجاب الناس ومحبتهم، حتى توفي عام 593 للهجرة ودفن بباب أغماد. وبعد وفاته بني ضريح حول الغار الذي ضم ضريحه، واستمرت الوفود في زيارته بغرض التبرك. القاضي عياض هو عياض بن موسى اليحصبي، أشهر فقهاء المالكية في الغرب الإسلامي، ويرجع أصله إلى مدينة سبتة. توفي بمراكش عام 544 للهجرة. نال مرتبة الولاية بفضل ورعه وامتثاله للتعاليم الإسلامية، وبفضل حبه الشديد للرسول عليه الصلاة والسلام، والذي كتب عنه أسمى العبارات ببلاغة كبيرة في كتابه المشهور الشفاء بتعريف حقوق المصطفى صلى الله عليه وسلم. أبو العباس السبتي أحمد بن جعفر الخزرجي أبي العباس السبتي، المتوفى بمراكش عام 601 هجرية، قدم إلى مراكش وهو في 20 من عمره، واستقر في جبل كليز حيث عاش لمدة 40 عاما دون ولوج المدينة. كان تلميذ القاضي عياض، وقيل أنه قضى حياته في الرعاية والدفاع عن الضعفاء والعميان، حتى لقب بشفيع مراكش، وكان ضمن الرجال ال7 الذين سكنوا قلوب المراكشيين. سيدي بن سليمان الجزولي هو محمد بن عبد الرحمن الجزولي الملقب بصاحب دلائل الخيرات، عاش بين عامي 807 و870 للهجرة، ودفن بناحية الصويرة، ثم نقل جثمانه إلى حاضرة مراكش. جدد الجزولي التصوف المغربي في زمانه من أجل الدفاع عن حوزة البلاد ضد الزحف الأيبيري. كان مرشدا وداعيا إلى الله بطريقته الشاذلية، وناشرا لصلاته دلائل الخيرات، فذاع أمره وعم خبره، وانتفع به الخواص والعوام، وملأت صلاته فجاج الأرض، وتداولها أهل المحبة في كل البقاع. سيدي عبد العزيز التباع عبد العزيز التباع الحرار، المتوفى عام 914 للهجرة، أبرز مريدي الشيخ الجزولي، ويلقب بمول الحرير أي تاجر الحرير في فاس. نشر الأخلاق الصوفية من خلال النقابات الحرفية، واستقر بمسجد بن يوسف بمراكش، حيث دفن عام 1508 للميلاد. عبد الله الغزواني اشتهر بلقب مول القصور، انتقل إلى مراكش للاشتغال بعلوم الفقه، وشارك في إحياء الصوفية، وحرص على تعزيز علومه مع سيدي عبد العزيز التباع في مراكش، وقيل أنه هو مؤسس زاوية في حي القصور. أيضا عرف بتقويته للبناء التجديدي للتصوف بالمغرب، كذلك بهر الغزواني العامة بصلاحه وتقاه، كما مهد الطريق أمام عودة الشرفاء إلى سدة الحكم. دامت إقامته وعمله في مراكش 9 سنين، إذ توفي فيها عام 935 للهجرة، وكان على فرسه بالقرب من مراكش، فحمل إلى المدينة ودفن بزاويته بحومة القصور داخل مراكش، وبنيت عليه قبة حافلة أصبحت مزارا عظيما مشهورا. عبد الرحمن السهيلي اسمه عبد الرحمن السهيلي من أصل أندلسي، ولد عام 508 وتوفي عام 581 للهجرة، ودفن بحضرة مراكش.
اشتهر بغزارة علمه وسمو أخلاقه وبأشعاره الصوفية وبتحرره في زمن اشتدت فيه الرقابة والعصبية المذهبية. القاسم المشترك بين كل هؤلاء هو زهدهم في الدنيا وجنوحهم للتصوف وسعيهم لأعمال الخير وحفظهم للقرآن الكريم ونشرهم للعلم والأخلاق. فما رأيك بهذه المدينة العريقة وعلمائها؟ وهل تعرف ألقابا ومعلومات أخرى عنها؟